حلفت لا نزيد نشريه من برا، ودرت اكثر من 20 حبه ياغورت بمكونات عندكم كامل في الدار. وشوفوا لي كيفاش جا بارد وحاكم روحو، صدقوني خير من تاع برا ب1000 مرة، غير جربوه. في قدره حطيت لتر تاع حليب مع 3 مغارف كبار سكر و la vanille وحطيتهم يغليو. وهنا عندي deux bols، في كل واحد حطيت نص لتر حليب بارد عادي، وحده درت لها ياغورت تاع مشماش وحده ياغورت تاع fraise مع منكه مشماش منكه fraise. والسر اللي يخليه حاكم روحه ماشي كيما تاع القرعة هو نديرو حليب بودره، وانا نستعمل تاع سانكور غني بالفيتامينات والمعادن. درت 3 مغارف 3 مغارف، خلط، ومن بعد زدت fourrage تاع les fraises، fourrage تاع المشماش، اذا ما عندكمش ما ديروش normal. وهنايا الليطره تاع الحليب اللي سخنتها كانت سخنت مليح، قسمتها على زوج، فرغتها على زوج اذواق تاعي وخلطت، وما بقى لي غير نعمر الياغورت نتاعي. القسم الاول اللي راح نديرو goût مشماش، درت شوية fourrage تاع مشماش من تحت، اذا ما عندكمش ما ديروش بصح يزيد بنه. عمرتهم هكا ورحت درت نفس الشيء بالنسبة لتاع les fraises، عمرتهم مليح، وهنا يخرجوا لي اكثر من 20 حبه. غطيتهم مليح، حطيتهم في بلاطو، درت له شوية ما سخون ودخلتهم لل four اللي يكون سخون بصح طافي، وخليتهم يباتوا الليلة كاملة. والغدوه هذيك كنت ماسك حطوه في الفريجيدير يبرد وكلوه، رايحين تدعيو لي بزاف بنين. وهذا ما كان.